السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة أبعثها لجميع متابعي قناتي عبر هذه الحلقة. فضلا وليس أمرا، إذا كانت هذه أول مرة تصادف فيها قناتي فالمرجو الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد. موضوعنا إن شاء الله لهذا اليوم عن فن مهجور، وهو فن الصمت، فتابعوا معي. هل سألت نفسك يوما لماذا يصبح الشخص الصامت هو الأقوى في أي علاقة كيفما كانت؟ ولماذا الصمت يجعل أي شخص يفكر فيك أكثر فأكثر؟ بل أن الصمت يجعل حتى المجنون يبدو عاقلا. هل فكرت يوما في هذا العمق أن مجرد الصمت كفيل بأن يبدل نظرة الناس إليك تماما، وأن مجرد عدم قول شيء قد يقول عنك الكثير في نفس الوقت؟ المشكلة أننا اليوم نعيش في عالم صاخب جدا، نعيش وسط محادثات لا تنتهي ومشاركات مستمرة وضغط وردود فورية. كل شيء يدور بسرعة، والكل يتحدث، الكل يعلق، الكل يشرح، الكل يسأل، والكل يجيب. وفي وسط هذا الضجيج أصبح الصمت فنا مهدورا، قيمة ضائعة وقوة منسية للأسف. علاقاتنا أصبحت مبنية على التواصل المستمر والذي يتحول إلى ضغط، المشاركة الدائمة التي تتحول إلى إزعاج، التفاعل الفوري الذي يتحول من مجرد تواصل نابع من القلب إلى واجب أو أمر يجب تنفيذه. وهذا من دون أن نشعر سلبنا أحد أعظم أدوات التأثير على الآخرين، وهي الصمت. رغبتنا في الحديث المستمر جعلتنا لا نصمت أبدا، بل نتحدث أكثر من اللازم، نشرح مشاعرنا حتى نفقد قيمتها، ونتحدث إلى درجة أننا نعري أنفسنا أمام الشخص الآخر لمجرد الحفاظ على رغبتنا في التواصل الدائم معه. ولأننا لا نصمت قد نلاحظ من الآخرين، بل أننا نستهلك تماما داخليا، لأن الكلام الزائد يؤدي إلى التزامات زائدة، والتي بدورها تؤدي إلى ضغط زائد. فأنت حين تتكلم كثيرا فأنت تلزم نفسك بما قلت وتكشف كل غموضك، وما تغفل عنه أن كل وعد أو كل توضيح أو كل رأي أو كل تعبير عن مشاعرك تصبح كلها قيودا تسجنك. وما يجب أن تعرفه أن في عالم أصبح فيه الجميع يتحدث، فإن الصامت حاليا هو من يسيطر. نحن في زمن لم نعد ندهش فيه بشيء، اتصال في كل وقت في كل مكان من أي جهاز وعلى أي منصة. وهنا تأتي قوة وأهمية الصمت، لأن التكرار يجعل كل شيء متوقعا، والمتوقع يفقد التأثير. لكن حين تصمت، حين تغيب، حين تراقب بصمت وحسب، ستجد كل الأعين بدأت تنظر نحوك، الأقربون لك بدأوا ينتبهون لك ويسألون عنك ويتساءلون حولك لمجرد أنك صامت. عندما تصمت فأنت تعيد لنفسك شيئا من الهيبة ومن الانتباه. أنت تجعل الطرف الآخر يتساءل ماذا يدور في ذهنه، ما الذي يشعر به، لماذا لم يعلق، هل ما زال مهتما. وهنا يبدأ السحر، لأن الرغبة في التفسير التي تخلقها بداخل الشخص الآخر تؤدي به الاستمرار في الاهتمام بك، لأنك حين تصمت
تبقي مساحة للخيال، تبقي مساحة للأسئلة، تبقي مساحة للطرف الآخر، وتبقيه في وضعية ترقب، فضول، قلق وتفكير. وهنا تكون قد فرضت حضورك بدون أن تتكلم، أثرت فيه دون أن تشرح، تكلمت بدون صوت. والسؤال الآن هو كيف نستعمل الصمت بذكاء. وسأعطيكم 6 أسرار بسيطة لتصمت بشكل فعال، وهذا سيقوي علاقاتك ويزيد من قيمتك في أعين من حولك. السر الأول وهو تجنب التصريحات الزائدة، ولا تتحدث عن كل شيء، اترك شيئا للغموض، فليس كل شيء يجب أن يقال. السر الثاني تجنب التفسيرات الغير المطلوبة، ولا تشرح نفسك إلا إذا طلب منك ذلك، وحتى حينها اختر كلماتك كأنها عملة نادرة. السر الثالث لا تطلب توضيحات تكشف مشاعرك، لأنه أحيانا نلح على الآخرين أن يقولوا لنا ما يشعرون به تجاهنا فقط لنعرف لا لنتصرف، وهذا ضعف وليس اهتمام. السر الرابع أبق على المعلومات المهمة خفية، ولا تكشف عن نواياك بسهولة، اترك بعض الأوراق مقلوبة، فالغموض جزء من السيطرة. السر الخامس اجعل كلماتك القوية تخرج بصعوبة حين تقول مثلا كلمة حب، أو حتى في حالة غضب أو تعبير عن أي شعور. اجعل هذا الأمر نادرا، فكلما كانت الكلمة ثمينة زاد أثرها على الشخص الآخر. والسر السادس وهو الأهم والذي يجب أن تبدأ بتعلمه، وهو أن تتقبل الصمت من الآخرين. لا تطالب الجميع بالرد الفوري، ولا تفسر صمتهم دائما على أنه إهمال أو تجاهل. فقط من يتقن فن الصمت هو من يمكنه أن يتقبله من الآخرين. وصدقني، كثير من الصمت يعني كثير من التركيز، وكثير من التشويق، وكثير من الإثارة. وكما قال أبراهام لينكولن: الصمت يجعل الناس يظنون أنك أكثر حكمة وقوة مما أنت عليه. ولعل هذا هو أجمل ما في الصمت، أنه يمنحك قوة لا تحتاج إلى إثبات، وهيبة لا تحتاج إلى كلمات. وللإشارة، فالصمت ليس هروبا، بل هو تكتيك نفسي عميق. الصمت ليس غيابا، بل هو حضور عميق وبصيغة مختلفة. وصلنا إلى ختام حلقتنا لهذا اليوم، ولا تنسى أن تشارك هذه الحلقة مع أي شخص قريب منك تجد أنه يتحدث كثيرا ويفقد هيبته. أشكر لكم حسن إصغائكم ومتابعتكم. ألقاكم في حلقة قادمة إن شاء الله، والسلام عليكم.